السلام عليكم متابعينا الكرام، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير وفي تمام الصحة والعافية. إذا فيديو جديد ووصفة جديدة على قناة مفتاح الحياة. سأتشارك معكم وصفة للتخلص من الكحة والسعال، وصفة مضمونة ومجربة تعطي نتائج أكثر من رائعة في تخليصنا من الكحة والسعال. لنمر للتعرف على المقادير وعلى المكونات طبعا وعلى طريقة الاستعمال. لعمل وصفتنا هذه سنحتاج للبابونج. البابونج رائع جدا لمقاومة الحساسية وتخليصنا منها، كما أنه أيضا مضاد للالتهابات. وسنحتاج في وصفتنا هذه الأوراق، هي عبارة عن أوراق الأوكاليبتوس. هي رائعة جدا لتخليصنا من الكحة، فهي تحتوي على مضادات للبكتيريا والطفيليات، وبالتالي ستخلصنا من السعال سريعا. يمكنكم اقتنائها من عند العطار، أو يمكنكم نزع أوراق الأوكاليبتوس والاحتفاظ بها، طبعا تجفيفها. ليعمل الوصفة علينا أولا طحن الأوراق، أوراق الأوكاليبتوس. سأقوم بتقطيعها قليلا ووضعها في المطحنة الكهربائية حتى تطحن. نقوم بتكسيرها بالمطحنة حتى تصير أصغر، حتى يتسنى لنا أخذ مقدار بالملعقة. كما تعرفون هكذا لا نستطيع تحديد المقدار، مع أنها باردة نوعا ما سيصعب طحنها، ومع ذلك سنقوم بوضعها في المطحنة لتصغيرها إلى أجزاء صغيرة. وها هي النتيجة، فعلا قد طحنت جيدا، مع أنني ظننت أنها باردة لن تطحن. قوموا بطحنها هكذا قليلا حتى نستطيع أخذ مقياس بالملعقة. رائحتها نفاذة جدا بعد الطحن. وفي كأس أضع مقدار ربع ملعقة صغيرة من مطحون أوراق الأوكاليبتوس، ربع ملعقة فقط. سأضيف إليها أيضا ملعقة صغيرة من أزهار البابونج، وترون ملعقة صغيرة. ثم نضيف إليها مقدار كأس كبير من الماء، بهذا المقدار. طبعا ماء يكون مغلى ساخن جدا. ثم نتركه هكذا منقوعا حتى يصبح دافئ نوعا ما، مع ضرورة تغطيته حتى لا يفقد الزيوت الطيارة الموجودة في كلتا العشبتين. وبعد أن برد نوعا ما نقوم بالآتي: نقوم بتصفية هذا المنقوع لنحصل على منقوع بهذا اللون. رائحته زكية جدا جدا، كما أنه سيساعدنا كثيرا في النوم براحة أكثر، لأنه كما تعرفون ليلا يشتد السعال بطريقة كبيرة جدا، مما يعيق نومنا ويتركنا بلا نوم. هذه الوصفة تساعدنا كثيرا في الاسترخاء، وأيضا ستخلصنا من السعال. تشرب هذه الوصفة أو هذا المحلول يشرب مرة واحدة قبل الخلود للنوم يوميا ولطيلة 15 يوما، دون انقطاع طيلة 15 يوما. ستلاحظون الفرق بأنفسكم. بعد 15 يوما نتوقف بالكامل، وسنلاحظ ابتداء من المرات الأولى أو في الأسبوع الأول سنلاحظ تحسن كبير جدا جدا، بحيث سيخف السعال وستختفي الكحة سريعا. بالإضافة إلى ذلك يجب تناول خضروات وفواكه، نظام غذائي متوازن يبدنا بكامل العناصر الغذائية حتى نستطيع الشفاء بسرعة ونسرع كذلك من عملية الشفاء. يكفي فقط المداومة على هذه الوصفة، ستلاحظون الفرق بأنفسكم. إذا أتمنى أن أكون قد أفدتكم بهذه الوصفة
للتخلص من الكحة والسعال لا تنسوا لايك للفيديو، شير لمشاركتها مع غيركم حتى يستفيدوا هم أيضا. وإن كان لديكم أي استفسار أو تريدون المزيد من الشروحات لا تترددوا في ترك تعليق، وزوروا صفحتنا وموقعنا مفتاح الحياة. انضموا أيضا للجروب على الفيسبوك وتابعوني على الانستغرام. شكرا على انضمامكم لقناة مفتاح الحياة وعلى تعليقاتكم، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.